الحس، الغولة الغولة فين هي ديال سلمى؟ ما عرضتش عليا على عسكم حتى كلات وسالات. يلا bye bye، قول لهم bye bye. bye bye. انا غنسلت في الاول، نتوما تبعوني. الكاميرا منك. كاميرا، bye bye. غدتنا والله العظيم، ها 130 درهم. ايوا خوتي دابا ماشيين المرسى نتغداو تما. هنايا البحرية، هادو هما البخيرات اللي كيمشيو يجيبوا الحوت. خوتي هنايا كيهبط الحلوف، ما عرفتش الحلوف فين هو دابا، باقي ما هبط. قلت زعما على الله يهبط الحليلف نشوفوه. في انتظار شوية ديال السردين. المهم ضروري البيصار، ولا جينا المرسى خصنا ضروري البيصار. هذه الشليضه كتجي مع السردين، كنتي شلاضه مزيان. مساك الله يعاونهم. الله يعاونهم مساكن. اييه وشي مرات كتشبرهم الشتا في البحر. كتجلس. تبارك الله، هادو كاملين كيخرجوا ماشي الصيد كيخيطوا بهادي. شنو ما خيط؟ شوف شوف وجلس جلس ما تحديش حاجة ديال الناس. اخوتي حنايا في دبي. صباح الخير عليكم، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد اخوتي ونهار جديد وديما جديد معايا يا خوتي. ويلي هادشي. ايوا خوتي لا عرفتوني في مشى. خوتي مشى لدبي، مشى لدبي يا خوتي. التليفون كيصوني، بلاتي بلاتي نجاوب. المهم باسابورتي ها هو فين هو، الفيزا كاينه. المهم غادي نمشيو لدبي يا خوتي، غادي نديكم معايا تبرعوا معايا اللومه في دبي. والله الا خارجه، والله العظيم ما كنكذب عليكم، الا مشى خارجه مبرعه اليوم. يلا معايا ساريكم، شوفوا غير بعينكم دبي كيف عامله. صافي يلا اجيو معايا. المهم اخوتي جبرتوني ماشية في الطريق لدبي. هذه هي الطريق اخوتي لدبي. المهم انتظروا المفاجاة في دبي. في خوتي هنايا دوزت البومبا باش نعمر l'essence باش توصلني اخوتي الطونوبيل لدبي. ها انتم فين انا اختي، حنا قريب نوصلوا لدبي، ما باقيش بزاف. سمعيني يا اختي، اختي بغيتك تسمعيني. منظر واعر. حنا قربنا القصر ديال الملك، هنايا عنده القصر. جلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده، الله يشافيه والله يطول له في عمره. ايوا خوتي امين يا ربي، كيفكر فينا وان شاء الله يا ربي كاين الجديد، والناس اللي كاريين غادي تستافد ويرجعوا عندنا الديور. المغرب غادي مزيان، المغرب غادي مزيان، حنا ديما في تقدم. شوف شوف ها مارينا بيتش، مارينا بيتش، حنا في دبي، مارينا دبي. دبي عامله الراية ديال المغرب. ديما كتلقى في اي بلاصة تلقى الراية ديال المغاربة. حنا المغاربة ما شاء الله علينا. الشمال زعما بصراحة نقي. اختي حنايا تبارك الله علينا نقيين، كلشي مزيون، كلشي واد. هذا اللي دخلنا له صبري صبري دخلتو له النهار اللي جا هذاك اللي كيكون فيه هذاك الشيء. عمري ما دخلت له هذيك الاوضة. هذاك هاي واعر ياك. خليهم يدخلوا. شو اللي خصك عاد تطلق المانيصه. صور لي صور لي. صور السبيطار، شوفي ديال المشاهد، السبيطار ديال محمد السادس بالمضيق. شفتوا اخوتي؟ وهذه هي الرينكون، ما السهرات اللي كيكونوا هنايا بالمضيق، هنايا كيكونوا. راه كيكون الناس تيكونوا خدامين موظفة في 4 وتيجيو 4 ولا 5. داكشي اللي كاين اختي. انا كنت غندخل الطونوبيل زعما لهنا، بالحق انا كيحسبني هنايا commissariat. الصراحة عمري ما وصلت ليلة ولا وصلنا ليلة. شنو نديرو بها اختي؟ شنو ناويين الحبيبة ديالي؟ نمشيو لها في الخير، غادي نعدو ريقاتنا نمشيو ليها. واحد المرة صبرت في حقي باش ما تحطليش ال dossier في ال commissariat، راه غادي نصبر في حقي. شوف هنا القهاوي واعرين هنا. هادي القهوة 73 درهم فيها زعزع كويس، فيه جوج غمات زعزع. زعزع هو اللي في تطوان ما كاينش. هانتوما خوتي غنعمل معكم واحد الجولة في الرينكول، هذه هي دبي. المهم كان عندي واحد الغرض وطلعنا حنا، نشارك معكم هذا النهار هذا. ايوا خوتي دابا ماشيين المرسى نتغداو تما. عرفتي واش غنجبرو تما دابا الحلالف ولا ما كاينينش شي ثلج؟ غادي يخرجوا بالنهار. لا دار مزيون. هانتوما خوتي جبتكم المرسى ديال رينكول، نشارك معكم شنو كاين هنايا. هنايا البحرية، هادو هما الباخرات اللي كيمشيو يجيبوا الحوت. وبما اننا وصلنا لهنا ضروري خوتي خصنا ناكلو السردين اولا السردين الريح شوية خوتي. المهم الباخرات هنايا ما شاء الله هنايا كيفاش عامله. يلا نمشيو هيدا كنقلبو بحال الخليفة، نمشيو هيدا نشوفو شنو كاين ليه هنا. نعملو معاكم واحد الجولة خفيفة ظريفة هنايا في المرسى. هاي الشبكة اخوتي، حنايا في دبي. كيطلقوا الشبكة. المهم هنا الحوانت، البقالة، شوفوا ديك الجبل ما شاء الله على منظر غزال. هنا الاخوان كيطلقوا الشبكة اخوتي. ايوا هانتوما دار البحارة. شو هاد الجبل هذا كامل مغطي بالشبكه، شفتوه مغطي بالشبكه باش ما يطيحوش الحجار وداك الشيء. يقدر الريح يخسر لي المونتاج ديال الفيديو، نصدق عامله المونتاج عاود اخر وانا ما كيعجبنيش. كيعجبني ها باش كيخيطوا اخوتي، باش كيخيطوا الشبكة، كيخيطوا بهادي ما خيط. شوف شوف وجلس جلس ما تحاديش حاجة ديال الناس يخيطوا. ايوا هانتوما اخوتي شنو كيفاش كيكون هاد الشيء هذا. ها انتوما يا اختي هذيك الشيء الشبكة، باش الشبكة ما كتغرقش كتبقى فوق الماء. شفتوا الصنادق اخوتي كيعمروهم بالحوت. نشوف واش كتبان هنا شي حوت ولا شي حاجة. شنو كاين هنايا؟ معدله. دابا هادو كيدخلوا للبحر شحال كيبقاو في البحر. شوفوا اخوتي هادشي كيف عامل. تبارك الله هادو كاملين كيخرجوا، كلشي ديال الصيد. الداليه، شو هذيك ديال الداليه بالحسن مسميين، كل عندهم معقولين واحد مسميه. شو هاد المزرق اختي، وهذوك الصياد مساكن الله يعاونهم، الله يعاونهم مساكن. اييه وشي مرات كتشبرهم الشتا في البحر، الله الا الله يحسن العون لاي واحد. اييه فين مشاو هادوك؟ ها كاين مطاعم اخوتي هنايا، كاين مطاعم هنايا، ضروري كاين مطاعم هنايا. اش كنخربق انا؟ ها انتم اخوتي شنو كاين هنايا، شفتوا؟ هذه هي دبي اللي قلت لكم غنديكم ليلة. شفتوا دبي؟ دابا خصني نعمل في العنوان. اجيو معايا خوتي لدبي. صافي هادشي اللي كاين اخوتي هنايا، وصلتكم للطرف. ودابا نرجعوا نشوفوا فين غادي نتغداو. انا القطيطات كيعيطوا مياو هنا، القطوط ما خصهمش يبكيو حيتاش الحوت كتكون موجودة وداكشي، ما خصهمش يقولوا ديك مياو مياو، ما خصهاش تبقى. صافي خوتي ها نتوما شنو كاين هنايا. الامن الوطني ضروري، تحية للامن الوطني. هنا كلشي كيخيطوا الشبكة وداكشي اللي كاين. صافي خوتي نرجعوا نشوفوا شي بلاصة نتغداو فيها. المهم اخوتي ها نتوما مرحبا بكم في دبي. دبي واش من دبي. تحياتي لكم، ما تنساوناش من اللايكات والتعاليق الغزالة ديالكم. الصراحة منظر واعر هنايا، اكثرية كنجي انا بالليل ما كنجيش في النهار. على المهرقمات وحنا رحنا فاتنا التاريخ. ها انتم خوتي مريم وانا غنضحك نبدا يا مريم يا خوتي. كيف جاكم اخوتي؟ باش تعرفوني لبست العباية حيت ماشية لدبي. دبي نتوما كتعرفوها، دبي نتوما كتعرفوها كيلبسوا فيها العبايات والجلابيات. حتى انا لبستها نتوما العباية يا خوتي. ها نتوما العباية بالرضا، ها نتوما عندكم الدخون. مريم ايوا دابا صاحبتك مريم مالها راه فينا كتغدى صاحبتي هذيك اللي ما عرف على ريحه مزيون. حنا تخنقنا هنا الفيديو اللي بغا يديرو. لا والو تخنقنا خوتي واحد الريحة غزاله. كنتسناو الحلو في خروج وكنتسناو الماكلة تاجي. نوريكم الحلو فين كيجي. هنا خوتي كيجي الحلو. ما عرفتش الحلو فين هو دابا، باقي ما هبط. قلت زعما على الله يهبط الحليلف نشوفوه ونوري لكم الحلو في ساعة والو. ايوا كنتو تشوفوا الجلسة عندنا هنا مزيونه خوتي. هانتوما منظر. دابا خوتي في انتظار شوية ديال السردين. جبنا الملح اخاي، في انتظار شوية ديال السردين. المهم ضروري البيصار، ولا جينا للمرسى خصنا ضروري البيصار. هذه الشليضه كتجي مع السردين، ضروري كتكون هيدا خوتي الشلاضه دات شوية كتكون هيدا ومليحه. هيدا كحياه خويل ملحة مزيان. وانتي الملحة ويلي ويلي عميتيها. اش هذا؟ اش هذا؟ اش هذا؟ عندهم ثقبه كبيرة تما اختي. شو عندهم ديك الثقبه هذيك كبيرة، دابا خصنا نحركوها. شنو عاملين ديك التقيبات كبارين. جميلة كوري. صافي خوتي كنتسناو شوية ديال السردين تاجي. هذا هو الغدا ديال المرسى، هيدا كيكون ما يكذب عليك حتى واحد. ما عندي الراجل حنا عارفين الكوين وعارفين الباشا وجينا من حنا القليل. جميلة خوتي اجواء مزيونه. السمكة ديال المحجوبه. المهم اخوتي ها السردين قلت لها حنا بدينا الناس بداو مزروبين. الهيف يا صاحبي مزروبين. شوف التفصيل ديالي باقي عامر يا اختي. انا راني فيا الجوع سير حيد. ما جابك حتى لدبي تطلب السردين. شنو لقيت مزيون اخوتي؟ هذه هي دبي ديالنا. كلشي ابدا كنشارك معكم اخوتي كلشي باش تغدينا. كنتي شلاضه مزيان. زعما هاد السردين هذا ما خلينا والو. ما شاء الله اخوتي، ما شاء الله علينا. الله على مجموعة لاله حجيبه ياك اخوتي، مجموعة لاله حجيبه في دبي. كلها حجيبه كل. ايوا اخوتي صافي تغدينا وشبعنا الحمد لله. دابا شكون اللي غيخلص؟ شكون اللي غيخلص؟ انا حجيبه خلص عليها هذه على الشفه. دابا انا ما غنخلصش ياك. لا هذه حجيبه تخلص. عرفتوا شنو كاين؟ انا غنسلت الاولية وانتم تبعوني. صافي هو راه كيعرفك انت. انا غنسلت في الاول وانتم تبعوني. الكاميرا فوق مني. كاميرا bye bye. كاميرا فوق مني. كاميرا خوتي الكاميرا. المهم اخوتي غديوه مزيونه الصراحة دوزناها. خارجه مع هيدا مع الحباب كتكون مزيونه. ها انتم الاجواء اللي كاينه هنا، الكراسة قدامي خوتي ما قدامي والو. يلا وصافي خوتي، دابا جبرتونا غادي نخلصوا. ها انتم تغدينا خوتي وشبعنا، زعما اش غادي نقول لكم، 130 درهم خمسة د الناس، 130 درهم تبارك الله علينا. مع خوتي ما لقيناش عندهم مناضه هنايا، يعني فهمتي ما طلبناش مناضه، ما لقيناش اصلا، ما فيهاش التنفع. المهم 130 درهم اخوتي، ها انتم غدتنا والله العظيم، ها 130 درهم. ها الغولة فين هي ديال سلمى؟ ما عرضتش عليا على عسكم حتى ما تنساناش. يلا bye bye، قول لهم bye bye. ايوا صافي خوتي تغدينا، دابا غادي نرجعوا بحالنا للدار، نمشيو نركبوا في السيارة ديالنا البسيطة. وما احلى البساطة، ما كاينش شي حاجة احسن من البساطة، قولوا الحق اخوتي. ايوا كيف جاتكم الخريجه اليوم؟ الحمد لله، احنا تارينا تغدينا في المرسى، احلى مغرب واحلى ريكول واحلى اصدقاء.